الأصل العظيم الذي هو أصل الأصول وأول الدين وآخره وباطنه وظاهره. وقد بين سبحانه في كتابه كمال صفاته لتصرف العبادة له وحده، إذ العبادة لا يستحقها إلا من كان متصفا بصفات الكمال. قال شيخ الإسلام رحمه الله: وصفات الكمال ترجع إلى ثلاثة: العلم والقدرة والغنى. وأول الرسل نوح عليه السلام نفى هذه الثلاثة عن نفسه فقال: ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك. وأمر الله نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم أن يبرأ من دعوى هذه الثلاثة بقوله: قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك. وأما الله سبحانه فعلمه محيط بكل شيء، ومفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في الصدور، والمخلوق لا يعلم ما سيكون في الغد ولا يعلم ما غاب عن بصره ولا يعلم عدد شعرات رأسه. وأما قدرته سبحانه فخلق كل شيء وحده دون كل آلهة ومعبود، والخلق متفقون على ذلك. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قال ابن القيم رحمه الله: دل القرآن والسنة والفطرة وأدلة العقول أنه سبحانه خالق كل شيء. إذا أراد سبحانه شيئا يقول له كن فيكون على وفق ما أراد كطرف العين، وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ومن كمال قدرته تدبير الأمور، فبيده سبحانه وحده النفع والضر، وهو الذي يهدي من يشاء من عباده ويطعمهم ويسقيهم ويشفيهم ويميتهم ويحييهم. قال إبراهيم عليه السلام: الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو